السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم مطبخ وتدابير أم نجاة في فيديو جديد ووصفة جديدة كما العادة. بمناسبة دخول المدرسة نقول كامل لوليداتي سنة إن شاء الله موفقة وسنة نجاح وازدهار إن شاء الله. اليوم جيتكم بواحد الكيكة حضريها لوليداتك إن شاء الله. كيكة بزاف سهلة، المقادير بسيطة. الكيكه تاع اليوم محشيه بواحد الكريمة اللي راح تعطيها واحد البنه وواحد القوام، تخرج الكيكه تاعك متشربه بلا ما تسقيها، وديك الكريمة تعطيها واحد البنه روعه. ما عليك نقول لك ديري لي j'aime حبيبتي وتفضلي للمطبخ نجهزوا وصفتنا تاع اليوم. بسم الله نروحوا للطريقة تاعنا. هنا عندي كاس تاع الفرينة معمر، راح نغربل الفرينة تاعي باه ندخلوا لها الهواء. عندي كاس تاع السكر ناقص 2 اصبع، السكر العادي راح نضيفه. الكيكه تاعنا كلشي راح نديروه في رحبه ونخلطو، يعني سهلة بزاف كما قلت لكم. هنا عندي كاس تاع الكاكاو تاني ناقص 2 اصبع، راح نغربل الكاكاو تاعي، راح نضيف عليه وحده تاع la vanille ونخلطو النواشف في رحبه. نخلطو ديك الفرينة مع السكر، راح نضيف لهم الكاس تاع الزيت ناقص 2 اصبع، راح نضيف الرشه تاع الملح اللي ما نستغناوش عليها، وراح نضيف لهم 4 تاع بيض. يعني شفتوا الكيكه تاعنا شحال سهلة، كل شيء في رحبه ديريه وخلطي الكيكه تاعك، طلع لك تخلطيها بال batteur ولا بال fouet تاع اليد عادي. راح نخلط كاع المكونات في رحبه بهذه الطريقة. راح نضيف لهم الكاس تاع الماء الثاني ناقص 2 اصبع، كاس تاع الماء عادي يعني بارد عادي من الحنفية. راح نخلط ثاني كل شيء في رحبه. بعد اللي نخلطوهم راح نضيف لهم 2 خميره الحلوى ونخلط. شفتوا الكيكه تاعنا شحال سهلة؟ ما هي ديري j'aime حبيبتي، تفضلي وديري لي j'aime وخلي لي تعليق محفز. يلا هنا هذا هو القوام تاعنا تاع الكيكه كما شفتوا، ما خفيفة خفيفة بزاف ما ثقيلة، يعني شوفوا القوام تاعها. هنا راح نجيب ال plat تاعي ندهنه بشوية زيت ونرشه شوية فرينه. راح ندير نصف الكمية تاع الخليط هذاك تاع الكيك. هنا ال plat تاعي القطرة تاعو 25 سنتيمتر. راح نخلي الكيكه تاعي طيب حوالي 10 دقائق ونقلعها. كي نحط الكيكه تاعي طيب راح نحضر هذه الكريمة. هنا عندي 2 مغارف تاع المايزينا معمرين، عندي 3 مغارف تاع السكر و2 مغارف تاع الكاكاو ونصف لتر تاع الحليب اللي هو 3 تاع الكيسان. راح نخلط هذاك السكر مع الكاكاو والمايزينا. راح نضيف الكاس الاول تاع الحليب وراح نقعد نخلط كل شيء بارد في بارد حتى كيما نقولوا حنا تتخلط ليه هذيك المايزينا حتى تنحل في داك الحليب وكاع. عاد نزيد عليها دوك 2 كيسان تاع الحليب اللي هي 3 كيسان تاع الحليب. راح نحطهم على النار متوسطه ونقعدوا نحركوا فيها، ما نحبسوش خاطر باه المايزينا تاعك ما تلصقلكش في الكاسرونه حتى تغلي لي غليه الاولى. شوفوا يعني كي غلات لي، شوفوا القوام اللي راه يعني تقالت لي شوية. راح نضيف لها حوالي 2 حبات تاع الشوكولا ولا حتى 3، اللي ما كانش عندك استغناي عليها، يعني راح تعطي لك بنه للكريمه تاعك. يعني شوفوا القوام تاعها، نخليها تبرد بجهة بلا ما طابت لي الكيكه تاعي. راح تدي لك واحد 10 دقائق حتى ل 15 دقيقة même pas. هذه هي الكيكه تاعي بعد ما طابت، يعني مباشرة كي قلعتها الكريمة خليتها حتى بردت شوية، يعني خلطتها وخليتها بردت شوية. راح نضيفها مباشرة على هذيك الكيكه اللي كنا طيبناها. يعني درنا الخليط تاع الكيك قسمناها على جوج، درنا الاولى طابت ودرنا فوقها كريمة، ونزيدو مباشرة نزيدو الخليط تاع الكيكه اللي بقى لنا. راح نضيفه على هذيك الكريمة مباشرة ونعاود نرده للفرن حوالي 20 دقيقة. نقصي للنار تاعك تحتاني، نقصي لها كامل وشعلي غير شوية من الفوق تاني ونقصي لها، ما تديش منك الوقت بزاف، ولكن راقب يعني ما تخليش النار التحتانيه مزيده. نقصي لها وخليها طيب حتى حوالي 20 دقيقة، من 15 حتى ل 20 دقيقة، حتى كي تدخلي الخدمة تاعك هكا في الكيكه وتسيبيها طايبه. اقلعي الكيكه تاعك خليها حتى تبرد تماما، ومن الاحسن هي تفرشي ورق الطهي. انا ما كانش عندي، دهنت غير ال plat ورشيته بالفرينه وما لصقتليش. هنا قلبت هذيك الكيكه تاعي في الطبسي، درت هكا، جبت قطعه تاع ورق درتها على شكل دائري، رشيت شوية تاع الكاكاو على الوجه تاعها، وهذيك الوسطانيه اللي درنا فيها هذيك الدائرة راح نحشيها بالكريمه. يعني الكريمة ما درتهاش كاع، خليت منها شوية، راح نزين بها. والكيكه تاعك تزينيها كيما بغيتي، طلع لك تزينيها هكا كيما زينتها انا، تزيين خفيف وبسيط بهذيك الكريمة اللي بقات لي. ولا قادرة تزينيها بالشوكولا، ذوبي الشوكولا وزيني الكيكه تاعك، لك الاختيار في التزيين. هذه هي الكيكه تاعي بعد ما زينتها بالكريمه، زينتها بالكاكاو، خرج الشكل تاعها شباب، البنه تاعها ما نحكيلكش، خفيفة خفيفة بزاف يعني، وتخرج الكيكه تاعك تخرج متشربه كانك يعني سقيتيها. كي تقعدي تاكلي في الكيكه تسيبيها هكا، يعني راح نقسم لكم القطعة ونقرب لكم وشوفوا يعني القوام تاع الكيكه تاعنا من الداخل. شوفوا ديك الكريمة، ديك الطبقة تاع الكريمة قعدت باينة، هي اللي تخلينا ديك الكيكه تاعنا بنينه خفيفة، تخرج متشربه غير من روحها. راح نقدم لكم يعني راح نقسم هذيك القطعة ونقدم لكم عن قرب يعني باه تشوفوا القوام تاع الكيك تاعنا. شفتوا ديك الطبقة تاع الكريمة راهي باينة، راهي تبان خفيفة هشيشه، يعني قادرة تحضريها تكون عندك مناسبة ولا حتى العيد ميلاد، ولا تحضريها. رانا الموعد النبوي الشريف راه على الابواب، يدخل علينا بالصحة والهنا ان شاء الله. حضريها تاني لوليداتك، كيكة بزاف شابه. راح نقسم لكم عن قرب، يعني حاولت اني رغم اني زعما الاضاءة ما ساعدتنيش، ولكن يعني حاولت اني نقرب لكم الكيكه باه تشوفوا القوام تاعها. يعني شوفوا القوام تاع الكيكه تاعنا متشربه، ديك الكريمة تعطيها بنه على بنه. نقول لك حبيبتي جربي الوصفة تاع اليوم، وما تنسينيش حبيبتي ب j'aime، واشتركي في القناة لما كنتيش مشتركة، وفعلي زر الجرس ان شاء الله باش يوصلك ان شاء الله كل جديد. ونقول لكم مع السلامة حبيباتي، الى فيديو اخر وملتقى اخر ان شاء الله. مع السلامة.